غير نط مرقاز تحت راسي شوية تصرف غير شوية صوميلات، قلت نروح نقلش روحي بيهم. طلعت لها خميستي وبالضبط انسو تاع بلقا عند كاتيك. تامنوني هذا الحانوت مين دخلت عنده حسيت بالتطور، شغل رحنا كاع عالم واحد اخر. عندهم هاد الصوالح jamais شفتهم هنايا في مستغانم. شوفوا لي هاد les PC gamers كي دايرين، اي حاجة غادي تحوسوا عليها غادي تسيبوا عنده. même تاني كاين les claviers، les casques، وكاع des marques vraiment شابين. و surtout يعجبني من ينصح، انت تعطيه ال budget تاعك هو ينصحك على الحاجة اللي توالم. و même تاني عنده les iPad، les PC portables، مع دخلت الجامعة تسحقوهم. وانا اليوم راه جبت Play 4 باش نديرو بيسات المخ. والسلعه عنده ما تكملش، عنده quantité و surtout ال prix غادي تسيبوا لي ساعتكم. même تاني كاين Play 5، عنده les manettes كاع الانواع، كاع les modèles، و surtout les CD. جماعة السي دي تاع ال Play 4 وال Play 5 اللي عنده انا jamais شفتهم برا. على بالي قلت لكم انا بانت لي في الجزائر كاع وما كاش اللي عنده سلعه كيما هو. تما مين تدخل عنده vraiment تقلش روحك تتأنق. même تاني عنده الجهة تاع les jeux، كاع عنده كاع الانواع تاع الالعاب، surtout هذوك الالعاب هكا تاع تلعبهم en famille وكاع. ومع النهاية نزيد نقول لكم بلي عندهم service après-vente في la cité 5 Juillet.